الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم واحد الطبق من الشيلان ديال الكتاف، شي حاجة هماويه. عندنا خمسة د الزواقات، غادي ندوزو معاكم زواقه بزواقه. هادو كيتلبسوا في الحضور، في الخروج عادي، في اي حاجة تقدروا تستعملوهم. نبداو لكم ان شاء الله بالزواقه الاولى. اللهم بارك، تبارك الله. يلا داخله، نبداو لكم باول زواقه. هي هاد الزواقه هادي فيها جوج لوينات اللي كتجي على هاد الشكل هذا. السلعة ديال هادي تبارك الله سلعه اللهم بارك، كاشمير ديالها طايح وكتجي مطروزه، الطرزه راه فيها من الداخل، ها هي بحال هكا. هادي فيها هاد اللون هذا الكحل البيج، كاين هاد الابيض حتى هو بالبيج. هاد الزواقه باش كتميز فيها les strass جات كلها عامرة بالحجر، فيها هاد جوج لوينات هما اللي كاينين فيها. كاين هاد الزواقه ديال المطروزه بالالوان اللي كتجي على هاد الشكل، كاين فيها الابيض بالالوان اللي تبارك الله جا خطير انيق. اللوينات تبارك الله كيتماشاو مع كاع اللوان اللي عندك. كاين هاد البيج مطروز حتى هو داخل فيه الزيتي، داخل فيه الكرونه، ال bleu marine، ال bleu ciel، كاع اللوينات تلقايهم فيه. والثوب ديالو كاشمير. هاد الزواقه باقا ما دايراش في السوق تقريبا، يلا داخله جديدة. كاين الكحل كيجي لهاد الشكل هذا، الكحل خطير تبارك الله هو هذا. وكاين فيه الابيض، الابيض ديالها هو هذا. هذه الزواقه الثانية. ندوزو معكم الزواقه الثالثة اللي كتجي على هذا الشكل هذا. كاين فيها البيج حتى هو مطروز، كتجي فيه طرزه simple خفيفة. وكاين الكحل، الكحل بالبيج حتى هي الزواقه ديالو خفيفة. وكاين هذا ال blanc cassé كيجي على هذا الشكل هذا، هذا هو ال blanc cassé ديالو بالبيج. ندوزو للزواقه الثالثة اللي هي هادي. هادي كتجي مطروزه داخل مع شوية ديال الصقلي، هي جات مشارجيه شوية. وكاين كاين الكحل ديالها، هذا هو الكحل ديالها، الكحل بال beige وال doré. هادشي كيتماشى مع كلشي، مع الحضور، مع الجلالب، مع كلشي. كاين هاد ال blanc cassé بال beige وال doré. والزواقه الرابعة اللي هي هادي. هادي صراحة الزواقه جات رائعة تبارك الله، كتجي على هاد الشكل هذا، حتى هي جا فيها الحجر. دوزنا البيج، دابا ندوزو الكحل، الكحل ديالها هو هذا. واخيرا غادي ندوزو هاد اللوين هذا، غادي ندوزو هاد اللوين blanc cassé. هادو هما اللوان اللي فيها حاليا. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا عبر الواتساب، ومرحبا بكم كاملين. السلام عليكم.